يأتي الله سبحانه بعد الحكم في قوله سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، يأتي بحيثية. لماذا؟ لأن الله قد ختم على قلوبهم. الله، وإذا كان الله هو الذي ختم على قلوبهم فما ذنبهم هم؟ معنى الختم على القلب استيثاق بأنه لا يخرج ما هو فيه ولا يدخله ما هو خارج عنه. هو ده الختم كده. ساعة ما تختم أي حاجة معناها أنك استوثقت من أن ما فيه لا يخرج منه وما هو خارجه لا يدخل فيه. طيب ربنا ختم ليه؟ قال لك لأن الله سبحانه وتعالى غني عن العالمين، فمن استغنى عنه يساعده على الاستغناء. مع السلامة. مش يسيبه كده يقول لك يمكن بعدين يحن ويؤمن بيه. ولذلك تجد الحق سبحانه وتعالى يكون في الحركة التي تناسب حركة عبده إليه. ولذلك من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير من ملأ. مش كده؟ ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، ومن جاءني يمشي أتيته هرولا. إذن فالمسألة الإيمانية المؤمن يخطو خطوة النية لمن يريد الإيمان به. السرعة وقوة الإتيان دي بقى على الله. لكن حين يتأبى عنه لا يهاجم من يتأبى عنه، لأنه هو ما يهموش إنك أنت تيجي. يقول لما يجي يشوف يقول ولكن ولذلك تجد القرآن جه دقيق قوي. بل طبع الله عليها بإيه؟ بكفرهم، بسبب كفرهم. يعني هم كفروا الأول، أم ربنا قال كفرتم؟ طيب يطبع بقى، خليها بقى كده. الحق سبحانه وتعالى حين يطبع بسبب الكفر يجيب لنا حديث حتى في الشرك بالله. واحد يؤمن برضه بالله بس وياه حد تاني، يقول من أشرك معي شريكا فهو لا ياخد خلف، ما مش عايزه. أنا أغنى الشركاء عن الشرك، فمن أشرك معي شيئا أنا متنازل عن نصيبي، يلا خلاص ياخد. إذن قول الحق سبحانه وتعالى ختم الله على قلوبهم ده بعد إن الذين كفروا. يبقى ما دام ستر الإيمان وجحد يبقى نقول له طيب أنت اخترت دي نخليها بقى كده طبعا. وبعد ذلك قال إيه؟ ختم الله إيه؟ ختم الله على إيه؟ إن شاء الله. تعال بقى للمنافذ الإدراك أهي. ده مش بس ختم على القلب، ده جاب منافذ الإدراك كلها. ليه؟ لأن القلب ده حتى عمله متأخر. الإدراكات الحسية توجد وبعدين إيه؟ يوجد القلب. ولذلك ربنا لما أراد أن يعلمنا كيف تدخل المعلومات إلى الإنسان قال إيه؟ والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. لا نعلم شيئا، وبعدين وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. يبقى إذن دي ستؤدي أمرا نشكر عليه. يبقى منافذ المعلومات إيه؟ السمع والأبصار والأفئدة. ربنا حينما جاء
قال انا طبعت على الايه؟ على القلب. يمكن يظن ان ما دام الابصار والاسماع لسه فيها تنبه يمكن يجي وقت اما قال لك يعني القلب انا ختمت عليه خلاص. تشوف العين، تسمع الاذن، ولا السمع نافع ولا الرؤيه ايه؟ ولذلك هيجي هناك يقول صم بكم عمي. منافذ الادراك ما فيش خالص كده. الله. ويجي يقول الغشاوه، كلمه غشاوه دي، الغشاوه نعرفها انها الشيء الذي يستر شيئا. تقول غشاوه، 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 زي ما بيقولوا فيها ثلاث نقاط. كل دي تفيد الالتفاف حول الشيء. وما دام في التفاف حول الشيء يبقى ملوش منفذ. يبقى برضه مؤديه كلمه الختم ولا لا؟ ما هو الختم لا يخرج الداخل ولا يدخل الخارج. والغشاوه اتلفت. ومن العجيب ان كلمه الفعاله دي تدل كده على الاحتواء والالتفاف حول الشيء. يعني مثلا تقول ايه؟ مثلا عمامه، العمامه ايه؟ تتلف كده. عصابه برضه بتعصب بها ايه؟ راسك. قلاده بتلف الايه؟ كل ما يفيد الالتفات يجي على ايه؟ على برضه إيه؟ ولايه. ما هي الولايه لانها بتاخد الحكم في كل الايه؟ امامه مثلا. كل دي تيجي مثلا تجاره، نجاره، زراعه، حداده. كل العمليه دي تدل على ايه؟ ما هو انت ما تقولش دي صنعته نجاره الا مش معناه انه بيمسك ادومه بينجر حته، لا، ده حرفته النجاره بكل انواعها. تبقى يعني جامع الايه؟ الجزئيه. كلمه غشاوه دي معناها ايه؟ اللفه. هنا نلاحظ ايضا فيه كلمه ابصار وكلمه كان يجب المقابل يكون اسماع، انما يقول ايه؟ سمعهم وعلى سمع دي مفرده وابصار جمع. كان المنطق انه يجيب اسماع وابصار او سمع وايه وبصر. لا، ده اللي بيتكلم من؟ اللي بيتكلم الله. ده الكلام ده ليه وليك؟ السطحيين في فهم معطيات الالفاظ، السطحيين في الاداء البياني، السطحيين في اللغويات. انما امال هو معجز ليه؟ ما هو معجز عشان انت تقعد تدعبس بقى. كان السياق يقتضي ان يقول الابصار زي ما قال الايه؟ الاسماع كما قال الايه؟ الابصار. او يقول الايه؟ البصر كما قال السمع. كده كله ينقلك كده في متشابهين وهما وسيله ادراك. مش كده؟ وبعدين يجيب ده مفرد كده عين عينك، وبعدين يجيب ده بعده جمع عين عينك. مساله يعني يجب ان الانسان يتنبه اليها، مش كلام كده، مش كلام جزافا كده. يقول لك لا، انت اذا كنت جالسا في قوم ثم جاء منظر يجمعكم جميعا، من الممكن لواحد منكم ان لا يبصر. ساعة ما يجي كده يروح مغمض. انما اذا وجد صوت من يستطيع ان يعمل ودنه كده عشان ما تسمعش؟ اذا فالاسماع لا تتكرر ابدا، ولكن الابصار قد يرى ولا ما يراش. لان في آلة اقدر اعمل كده اغمض، انما ما فيش آلة في ودني اقدر اعملها كده اقول لها ما تسمعش. يبقى حين يوجد سمع لا يوجد الا سمع واحد. يبقى لازم ساعة ما يجي سمع لازم يجي مفرد. ولذلك اذا استقرأت القرآن جميعا وجدت ان كلمة سمع لم تأتي الا مفردة، ولكن كلمة الابصار لم تأتي الا مجموعة. فهمنا السبب؟ السبب ان السمع ما تقدرش تختلف فيه، انما البصر ممكن تختلف فيه، ده يرى وده ما يراش. هنا حين ننظر الى كلمة السمع والى كلمة البصر
كنا تعرضنا لذلك في لقاء من زمان، قلنا إن دي من ضمن الإعجازات الأبائية للقرآن، أنه حين يتكلم عن وسائل الإدراك يقول والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. يبقى إذن دي وسائل إيه؟ وسائل العلم. ما هو بيقول أخرجكم لا تعلمون وجعل لكم، أي ليه؟ لتعلموا، علشان تشكروا، لما كل ما تعرفوا حاجة إيه تشكروا. وبعدين كل آيات السمع والبصر في القرآن يتقدم السمع دائما على البصر، ويفرد السمع ويجمع البصر. يبقى كم لازمة؟ الأول إن السمع مقدم على البصر، ثانيا أن السمع مفرد والبصر مجموع. قلنا السمع مفرد والبصر مجموع. طب إيه حكاية إن ضروري السمع يوجد قبل البصر؟ قلنا بس في آية واحدة في القرآن تقدم فيها البصر على السمع، آية واحدة، ودي محلها ليس الدنيا وإنما محلها الآخرة. لما تحصل الهيصة في الآخرة يقول ربنا أبصرنا وسمعنا، اللي كنا مكذبين به أبصرنا وسمعنا. لأن الذي يطرأ أول ما يطرأ المسموع ولا المبصر؟ المبصر. يبقى ده في الآخرة وده أمر منطقي. فإذا ذهبنا لنبحث تقديم السمع على البصر وجدنا إن علم وظائف الأعضاء الآن نبه لنا متى يؤدي العضو في الأجهزة الإنسانية وظيفته. إذا ولد وليد ونام كده في ريح أمه ويجي الأب يبشر بالولد ويقوم يروح عنده كده وإيه ويقعد يعمل له كده بصبعه ناحية عينه، ما يطرفش، لا يطرف، لأن عينه لسه ما أدتش مهمة، مش شايف حاجة أبدا، ما يشوفش إلا بعد مدة. لكن إذا صرخ تحصل له، يبقى إذا أدرك بوسيلة السمع. إنما البصر بيتأخر، يمكن يقعد 10 أيام على ما يبتدي يشوف. تجيب صبعك كده قدام من عينه ولا ما شاف حاجة، بعدين بقى تدرك إنه شاف ساعة ما تعمل كده يروح آلة قصرية كده، مش بالعقل بقى. يبقى عرفتم لماذا يقصر الله الأفعال فينا وتبقى قصرية، تبقى مسيرة رحمة بنا ولا لا؟ وإلا كان يستنى بقى لما يبقى يعرف إن الصبع ده نجيه كده هيفكت عينه وبعدين يغمض، إنما هو قال كده لسه ما أدركش حاجة تيجي كده يروح عامل كده، انتهت قصرية. يبقى من رحمة الله إنه سيرنا في هذه المسألة ولم يجعلنا مختارين فيها، وإلا كانت عيننا كلنا اتخزقت. يوم سبحانه وتعالى السمع ده أول أداة تؤدي مهمتها، وبعدين يجي البصر. والسمع والبصر دي هو عمدة الحواس الإدراكية، عمدة الحواس الإدراكية. وأيضا فالسمع يبقى إذا منطقي إنه يقول لي وجعل لكم إيه؟ السمع والأبصار والأفئدة، مش كده؟ جعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. نعم. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم. كل دي يجي إيه؟ يبقى السمع والبصر يبقى تقديم طبيعي ولا لا؟ تقديم طبيعي، لأن هو ده الأداة اللي هي إيه؟ اللي هي بتؤدي مهمتها أول أداة وأول معلومات للإنسان تيجي عن ناحية الصوت. لما نيجي نتعلم لو ما كناش بنسمع كنا نتكلم، ولذلك هيجي يقول لك صم بكم، يعني الصمم قبل البكم. هو أبكم ليه؟ لأنه ما سمعش حاجة، هيحكي يقول إيه؟ ما يحكيش حاجة أبدا. هو بيشوف شفايف تتلعب كده يقوم يبتدي إيه؟ يلعب
شفايفه كده ويعمل ما سمعش حاجه، يبقى صم ايه؟ بكم. يبقى اذا السمع اول حاجه تؤدي ايه؟ وظائفه. فالحق سبحانه وتعالى ختم الله على ايه؟ قلوبهم وعلى ابصارهم وعلى سمعهم، يبقى دي اول وسيله ايه؟ ادراكيه. وعلى ابصارهم ايه؟ غشاوه. اذا منافذ الادراك العلمي كلها ايه؟ فما يطمعش انهم يبتدوا يعلموا معلومات ايه؟ معلومات جديده. هنا يجب ان نتنبه الى شيء استطرادي كده علشان نبقى واخدين الموضوع كله حقه، ان الحق سبحانه وتعالى ساعة يقول في كتابه الكريم في سورة الكهف هو يريد أن ينيم أهل الكهف مدة طويلة، وينيمهم مدة طويلة بحيث تتعلق حياتهم. ومعنى تتعلق حياتهم إن بعد المدة الطويلة يظلون كما هم، مش المدة الطويلة دي تبان عليهم شيخوخة وهرم وشيب، لا. ولذلك لاحظوا إن القرآن حينما عرض هذه المسألة قال إيه؟ كم لبثتم؟ بيسألوا بعض كم لبثتم؟ انظروا إلى الجواب. لبثنا يوما أو بعض يوم، فلو أنهم رأوا في ذواتهم شيئا متغيرا لعرفوا إنهم لبسوا أكتر من كده. يعني لو كانوا نايمين حلقين دقنهم وبعدين لقوا دقنهم طولت يدوا مدة الطول ده أسبوع. لو كان شعرهم اسود وبعدين ابيضوا كانوا يدوا لنفسهم المدة دي. إنما قولهم لبثنا يوما أو بعض يوم دليل على إيه؟ على أنهم لم يروا في ذواتهم المتقابلة شيئا تغير عما كانوا عليه ساعة ناموا. وما دام ما تغيرش عليهم شيء ساعة ناموا تبقى حياتهم معلقة، علقت. معنى علقت يعني إيه؟ يعني ساعة ما استيقظوا الحمها بساعة ما ناموا، والزمن الذي فات هدر لم تحدث فيه عملية أيض في أجسامهم. عملية أيض يعني هدم وإيه؟ هدم وبناء، ما حصلش. إذن يعني نفهم من دي مثلا إننا لو جبنا ولد سنه 10 سنين مثلا وبعدين بأي طريقة من الطرق وحطيناه في ثلاجة، هو سليم وكل حاجة، وحطيناه في ثلاجة وعلقنا حياته وبعدين قعدناه 100 سنة وبعدين فكنا مثلا الثلاجة ويمكن يعود مش عارف إيه، يعود سنه كم سنة؟ 10 سنين. ما حصلش عملية. البيات الشتوي للثعباني أو للضفدعة أو إلى آخره اسمه تعليق إيه؟ تعليق حياة. فاللي حصل لأهل الكهف إيه؟ تعليق حياة، بدليل لبثنا يوما أو بعض يوم. لو أنهم غير كده كان إيه اللي حصل؟ كانوا قالوا ما حصل. تعال يجي الحق سبحانه وتعالى عايز ينيمهم 300 سنة و9 وفي كهف. الكهف ده طبعا نقرب جبل، والجبل ده في قلب صحراء، وفي عوامل من عوامل بقى الطبيعة بقى، الرعد والبرق وصفير الرياح والمش عارف ايه والحيوانات كل ده. فلو أن الله لم يقل فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا لما تأتى لهم أن يناموا وسط هذا الضجيج. إذن فالأذن هي الآلة الوحيدة التي تؤدي مهمتها دائما، وأنت نائم تؤدي مهمته. لكن البصر وأنت نائم لا يؤدي مهمته. ليه؟ قال لك لأن بالأذن أداة الاستدعاء، أداة الاستدعاء ما بتنسكش. إذن فالسمع يؤدي مهمته أولا ويؤدي مهمته دائما، يعني ليلا أو إيه أو نهارا. ولذلك قال الله في أهل الكهف ليبطل استقبال آذانهم لأي صوت فضربنا على آذانهم في الكهف سنين إيه؟ سنين عددا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بكم إلى لقاء آخر.